ما في شارب ولا طائفة ولا حتى دين بيطلع عن القانون. هيك الدول النامية بتتعمر. أتخن زلمة بأتخن دولة نامية إذا بيطلع عن السرعة القانونية بده يدفع مخالفة، إذا شايل سلاح مخالفة بده يتعرض لمحكمة وسجن. فما بالك أنت عامل عصابة وميليشيات وتشليح الناس وتتمرد على القانون وعلى هيبة الدولة. كثير مؤسفة الفيديوهات اللي عم نشوفها من السويداء من الطرفين، بس احنا بننظر لأهل الوعي، الناس اللي ما بدها فتنة، الناس اللي بدها تراعي، الناس اللي بدها تكون تساهم ببناء دولة بعيد عن الطوائف، بعيد عن القصص لسه بني أمية وبني معروف وشيعة وسنة وعلوي ومسيحي ودرزي وأندلسي. ليش عايشين بهالقصص لسه؟ ليش عايشين بهالقصص؟ ما ضل ما ضل ما ضل، ما في حدا بيطلع عن القانون، ما في حدا بيطلع عن القانون. فما بالك أنت عامل عصابة وبدك تستلم محافظة من دولة ما حدا هان الدروز، لا هدول قصروا ولا هدول قصروا، بس نار الساحل ما طفيت لسه، لسه ما بردت، لسه ما بردت لهلا في دخان. ايش بدكم، ايش بدها تتحمل الدولة لتتحمل؟ بدنا نصبر على الدولة يا جماعة.